السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في الجزء الثاني من درس droite graduée et repères de Leblanc لأقسام الأولى ثانوي إعدادي مسلك دولي. نمروا الفقرات ديال الدرس. بالنسبة للفيديو اللي فات درنا فيه الفقرتين الأولتين اللي هما droite graduée et distance entre deux points. هاد الجوج ديال الفقرات متعلقين بلا droite graduée. دابا غادي ننتقلوا للجزء الثاني اللي هو repère de Leblanc. على بركة الله. Définition. Un repère de Leblanc est constitué de deux droites graduées ou axes de même origine O. Le point O s'appelle l'origine du repère. الجملة هذه باش نفهموها مزيان، هاد لا ديفينيسيون باش نفهموها غادي نمروا للمثال. اكزومبل، هاد الشكل اللي مرسوم هنا، هاد الشكل هو اللي كنسميوه ان روبير. اذا هاد الروبير باش نعرفوه مناش كيتكون، كيفاش نقدروا ننشئوه. اذا اول حاجه باش نبداو هو اننا خصنا ننشئو مستقيمين. هاد المستقيم الاول، هاد المستقيم المدرج، ثم مستقيم ثاني تا هو مستقيم مدرج. إذا قلنا هنا un repère dans le plan est constitué de deux droites graduées. إذا المستقيم الأول هو المستقيم العمودي، ثم المستقيم الثاني هو المستقيم الأفقي. أو أكس، علاش قلنا هنا أكس؟ أكس كنقصدو بها محور، لأن كيفما كتلاحظو هنا هذا نقدرو نسميوه une droite graduée مستقيم مدرج، ولكن بما أننا درنا هنا واحد السهم كيفما كتلاحظو، يعني هنا كنحددو اتجاه هذه الأعداد، لأن يقدر يكون هنا صفر وعلى اليمين نلقاو واحد اثنان ثلاثة، يقدر هاد واحد اثنان ثلاثة نلقاوها على اليسار. إذا كنديرو هاد السهم هنا باش نحددو اتجاه الأعداد. إذا هنا كاينين الأعداد السالبة وغاديين في تزايد. نفس الشيء بالنسبة للمستقيم العمودي، حتى هو غاديين هاد الأعداد في تزايد نحو الأعلى. إذا هنا كنديرو سهم. de même origine، فكيف ما كتلاحظوا هنا المستقيمين معا أو لا المحورين معا يلتقيان في نفس النقطة. هذه النقطة هي النقطة التي فصولها صفر بالنسبة للمستقيمين معا. إذن هي أصل المستقيم الأول، l'origine du droite graduée horizontale, et en même temps ce point-là est l'origine du droite graduée verticale. بجوجهم هي الأصل ديالو. إذا من بعد ما تعرفنا على لو روبير شنو هو، غادي نمرو la remarque. En général, les axes sont perpendiculaires، يعني هاد المحورين اللي عندنا هنا الفيرتيكال و الهوريزونتال عامة حنا كنرسموهم متعامدان، يعني كيشكلوا زاوية قائمة. وفي هاد الحالة on dit que le repère est orthogonal. هاد orthogonal كنقصدو بها متعامد. إذا هذا كيتسمى معلم متعامد، un repère orthogonal. إذا غنمرو traduction، غادي نشوفو بعض المصطلحات اللي استعملنا هنا ونعرفو المعنى ديالهم باللغة العربية. إذا repère بالعربية هو معلم، إذا هذا كامل السمية ديالو هو معلم. بلون كنقصدو به المستوى، كيف ما كتلاحظوا في العنوان عندنا ان روبير دو لو بلون، لأن هاد الروبير هو كنرسموه في السبورة أو لا في الورقة، أو لا بالعربية كنقولو في المستوى. ثم عندنا هنا اكس كنقصدو به محور، حيت عندنا هنا دو اكس، ان اكس هوريزونتال و ان اكس فيرتيكال. origine du repère هو أصل المعلم. بالنسبة لهذا المعلم الأصل ديالو هي نقطة تلاقي المستقيمين المدرجين اللي كدا غالبا كنسميوها النقطة أو. ثم لاكس ديزوردوني، هذه غادي نشوفوها في الفقرة الجاية إن شاء الله. عندنا بيربونديكولار كنقصدو بها عمودي، أورتوغونال هي متعامد.
نمروا. إذا هنا غادي نحاولوا نربطوا النقطة M بهذا المعلم. إذا في كل مستوى هنا بالنسبة لنا المستوى ديالنا هو السبورة، كنربطوا هذا المستوى بهذا المعلم، يعني أننا كنرسموا هذا المعلم في هذه السبورة. كل نقطة رسمناها في هذه السبورة فيما كانت، مثلا في هذه المنطقة في رسمناها دابا، هذه النقطة هذه مرتبطة بهذا المعلم. مرتبطة، ماذا نقصد بأنها مرتبطة؟ كل نقطة إذا بغينا نربطوها بهذا المعلم، فاش كناخد هذه النقطة كندير المسقط العمودي ولا كندير الإسقاط العمودي على المحور الأفقي. فاش كندير هذا الإسقاط العمودي علاش كنحصل على نقطة. فاش كندير الإسقاط العمودي على المحور العمودي كتعطينا أيضا نقطة. إذا هاد النقطة عندها واحد العدد تحت منها، نفس الشيء هاد النقطة عندها واحد العدد. ما هو العدد اللي كاين تحت من هاد النقطة هنا؟ هاد العدد حنا مثلا سميناه XM، اللي في هاد الحالة كياخد القيمة 3. إذا XM، هنا عندنا YM. إذا هاد النقطة وهاد النقطة كيشكل لينا هاد الحاجة اللي كنسميوها إحداثيات النقطة M. إذا أين أو ما هو موقع النقطة M؟ إذا موقع النقطة M هو ماذا؟ هو 3 وهنا شحال كاين 5. إذا إحداثيات النقطة M هي 3 5. بصفة عامة سميناهم XM و YM. هاد الكتابة غنزيدو نفهموها أكثر. إذا مجموعة من المصطلحات غادي نحاول نفهموهم هنا. هادشي اللي قلنا دابا غادي تشوفوه. إذا قلنا نقطة تلاقي المحورين تسمى أصل المعلم اللي هي أوريجين دو روبير. ثم المحور الأفقي كيتسمى أكس دي أبسيس. المحور العمودي يسمى أكس دي زوردوني. ثم إكس إم يسمى لابسيس. YM يسمى أوردوني. ثم العددين معا اللي هما لابسيس و لوردوني كيتسموا لي كوردوني. إذا هاد النقطة اللي هي نقطة تلاقي المستقيمين المدرجين تسمى أصل المعلم، يعني لوريجين دو روبير. ثم الحاجة الثانية، هاد المحور إذا عقلتو فاش درنا المستقيم المدرج كل نقطة إلا ولها أفصول. مثلا هاد النقطة إذا سميناها النقطة A نقول أن 5 هو أفصول النقطة A. الأفصول باللغة الفرنسية هو كنقولو ليه أبسيس. إذا 5 هو لابسيس. نفس الشيء هنا XM شنو كيتسمى؟ سي لابسيس دو بوين M. كتبناها نيت هاد البلاصة. إذا غادي نمرو قلنا XM كيتسمى لابسيس فاش كنديرو الإسقاط على المحور العمودي كنحصلو على واحد العدد. هاد العدد اللي سميناه YM هو اللي كيتسمى لوردوني. وهاد العددين معا هاد الزوج يسمى لي كوردوني، يعني الإحداثيات. إحداثيات ماذا؟ هاد العددين هما إحداثيات النقطة M، لأن كل نقطة في هذا المعلم إلا ومعرفة بزوج إحداثيات. نمر. Définition 2. Dans un repère, chaque point est repéré par deux nombres relatifs appelés les coordonnées de ce point. كيف ما قلنا في الشكل كل نقطة في معلم إلا وأنها معرفة. كل نقطة في معلم معرفة بعددين. هاد العددين كيتسموا الزوج. الزوج يسمى بالإحداثيات. إحداثيات هذه النقطة. العدد الأول le premier nombre lu sur l'axe horizontal كيتسمى l'abscisse. والعدد الثاني اللي كنقراوه في المحور العمودي يسمى l'ordonnée اللي هو الأرتوب.
vocabulaire. المعلم كنعرفوه بثلاث نقط، هاد ثلاثة النقط هما اللي كيحددوا ليا المعلم. أو هي أصل المعلم. النقطة إي هي التدريجة الأولى على المحور الأفقي اللي كتحدد لنا وحدة التدريج بالنسبة للمحور الأفقي. والجي هي النقطة اللي كنحددو على المحور العمودي باش نحددو وحدة التدريج بالنسبة لهذا المحور. إذا كنقولو في هذه الحالة أو إي جي هذا هو المعلم est appelé un repère orthogonal. O est l'origine du repère. Ses coordonnées sont 0, 0. الإحداثيات ديال النقطة أو لأنها هي النقطة الأولى في محور الأفاصيل، في نفس الوقت هي النقطة الأولى في محور الأراتيب. إذا الإحداثيات ديالها غادي يكون 0، 0. المستقيم أو إي اللي هو المستقيم الأفقي يسمى محور الأفاصيل l'axe des abscisses. OJ est appelé l'axe des ordonnées. محور العمودي اللي سميتو OJ يسمى محور الأراتيب. Le couple abscisse ordonnée الزوج اللي فيه الأرتوب والأفصول يسمى بإحداثيات نقطة. إذا نشوفو واحد المثال نحاولو نجاوبو عليه، هو عبارة عن تمرين. Déterminer les coordonnées des points A, B, C, D et I. عندنا واحد المعلم نوضعو فيه النقط، كاين النقطة I والنقطة G، ثم النقطة A، النقطة B والنقطة C والنقطة D. إذا هاد النقط الخمسة اللي مطلوبين باش شفنا في التمرين خصنا نحددو الإحداثيات ديالهم. باش كندوي على الإحداثيات كنقصد بهم الأفصول والأرتوب لابسيس إي لوردوني. إذا النقطة أ نبداو بها. إلا بغينا نعرفو الإحداثيات ديالها شنو كنديرو؟ نقوم بإسقاط عمودي للنقطة أ على ماذا؟ على محور الأفاصيل. عندما نسقط نحصل على نقطة. هذه النقطة ما هو أفصولها؟ هو 3. إذا أفصول النقطة A هو 3. ثم نقوم بإسقاط النقطة A على محور الأراتيب فنحصل على نقطة مرتوبها هو ماذا؟ هو 2. إذا إحداثيات النقطة A هو 3، 2. دائما كنبداو بالأفصول ثم الأرتوب. Alors les coordonnées du point A sont 3, 2. نفس الشيء نمشيو للنقطة B. إذا ما هما إحداثيات النقطة B؟ les coordonnées du point B. إذا نفس الشيء غادي نقومو بالإسقاط العمودي على محور الأفاصيل نحصلو على نقطة وفصولها هو -4. ثم نقوم بإسقاطها على محور الأراتيب فنحصل على النقطة مرتوبها هو 4. إذا زوج إحداثيات النقطة B هما -4 و4. Alors, les coordonnées du point B sont -4, 4. مسافتين OI و OG متساويتين. في هذه الحالة هذا المعلم كتكون عنده واحد السمية كيتسمى un repère orthogonal orthonormé. معلم متعامد ممنظم، لأن هذه المسافة كتسمى لا نورم، هذه حتى هي كتسمى لا نورم. يعني هذا المعلم عنده نفس وحدة التدريج. في هذه الحالة كيتسمى معلم متعامد ممنظم. إذن هذه هي نهاية هذه الفقرة. نلقاكم إن شاء الله في الفقرة الجاية. شكرا على حسن انتباهكم. نراكم في فيديو جديد إن شاء الله.